السلام عليكم ورحمة الله. اليوم إن شاء الله غادي نشوفوا ensemble système immunitaire وغادي نشوفوا comme plan نشوفوا une petite définition على le système immunitaire. نشوفوا les types de réponses immunitaires اللي هما les réponses innée أو le système immunitaire inné et le système immunitaire adaptatif. Et enfin غادي نشوفوا les types de réponses adaptatif. قبل ما نشوفوا لا ديفينيسيون ديال لو سيستيم ايمونيتير، كيف ما كتعرفوا بلي حنا الانسان معرضين بزاف لي زاجون باثوجين ولا اكزوجين، يعني لي شامبينيون، لي بكتيري، لي فيروس اللي كيكونوا في البيئه اللي كنعيشوا فيها. ولكن غراس لواحد لي باغيير فيزيك بحال لا ميكوز اللي كتشوفوا، لا ميكوز دو لا بوش باغ اكزومبل او لا بو، هادو سون دي باغيير فيزيك اللي كيمنعوا انه لي بكتيري يدخلوا لو كور ديال الانسان. ويقدر حتى في لي نيتريمون نلقاو دي بكتيريا ولا دي فيروس اللي يقدروا يديروا دي انتراكسيون نيفاست بور كونتر لو كور ديال لوم. كيف ما شفتوا هاد لي باغيير كيلعبوا واحد الدور مهم باش كيبروتيجيو لورغانيزم او لا لو كور ديالنا pour que les éléments nuisibles او هاد لي بكتيري ولا لي شامبينيون اللي شفناهم لي زاجون باثوجين باش كيدخلوا لو كور عندهم يقدر باغ اكزومبل الى تعرض الانسان شي جرحه، شي فيسور باغ شي بيكور باغ اكزومبل، وتجرح يقدر هادوك لي زاجون باثوجين يدخلوا لو كور ديال لوم، وملي يدخلوا غادي يتعرضوا لهم دي سيلول اللي كيتسموا دي فاغوسيت، من بعد نشوفوهم في لي سيستيم ايمونيتير اني. وهنا ابخي ديك الجرحه كتشوفوا باللي كيوقع واحد لو غونفلوم، واحد الانتفاخ، واحد الاحمرار في هذيك البلاصه اللي تجرحتو، دونك تما كتوقع واحد استجابه مناعيه ديال هاد لي فاغوسيت كونتر هادوك لي زيليمون او بيان لي زاجون باثوجين اللي دخلوا لو كور. وكاي النتيجه ديال لي كونسيكونس ديال هاد الغونفلومون كيبقى كتحرقنا ديك البلاصه، يعني كيكونوا دي دولور و اكومباني باغ اوغمونطاسيون ديال لا شالور. الوغ في لا فان دو لانفلاماسيون كي هادوك لي فاغوسيت اللي سون دي مونوسيت او لا دي ماكروفاج غادي يقضيو على هادوك لي زاجون باثوجين. الوغ كيف ما قلت لكم غراس لهاد لي باغيير فيزيك ما كيدخلوش هاد لي زاجون باثوجين، ولكن الا وقعت لنا شي بليسير ولا شي حاجه نكونوا معرضين اكثر باش يدخلوا دوك لي زيليمون اللي كيضروا لو كور، و في كونتر بارتي كيدخلوا هاد لي فاغوسيت باش كيقضيو على هاد لي زيليمون نويزيبل. هنايا واحد الشيما اللي كتبين كيفاش هاد لي فاغوسيت غادي يقضيو على هاد لي زاجون باثوجين. كيف ما قرينا ديجا باللي هاد لا فاغوسيتوس عندها دي زيتاب. هنايا الشيما كيليستر لي 4 ايتاب ديال لا فاغوسيتوز. دونك كيف ما كتشوفوا هنايا هاد لا بول فيرت كتعبر على لي بكتيري. دونك فاش كيدخلوا لو كور ديالنا غراس لواحد البليسيور يدخل هاد لا سيلول هاد لا فاغوسيت باش كتجبد عندها هاد البكتيري، و غراس دي زونزيم اللي كيكونوا في لا سيلول فاغوسيت غادي توقع لها لا فاغوسيت، يعني غادي تسد على هاد لا بكتيري. ومن بعد فاش كدي تخوي هاد لا بكتيري كيكون عندنا في ليطاب لا ديرنيير ايطاب لا روجي ديال لي ديشي، لو روجي بلوتو دي ديشي، وتما كيتكون لنا داك القيح على الاكستيريور ديال لاب. بالنسبه لي سيلول فاغوسيت اللي هما les monocytes, ce sont les cellules qui ont une seule noyau mono, et les macrophages
sont des phagocytes et sont donc capables de faire la phagocytose. Donc, les monocytes et les macrophages. Les cellules phagocytes. Alors, nous avons une petite définition du système immunitaire. Le système immunitaire correspond à l'ensemble des mécanismes de défense de l'organisme. Il existe deux types de réponses immunitaires qui rentrent en jeu. On a la réponse immunitaire innée ou naturelle qui est immédiate. D'autre part, il existe une autre réponse immunitaire qui est adaptative ou la acquise. Elle est spécifique et tardive. Le système immunitaire a deux أنواع. عندنا الاستجابة المناعاتية الفطرية innée اللي كتكون ناتورال و ايميديات يعني رابيد اون فوا يدخلوا كيف ما شفنا هنايا اون فوا يدخلوا هاد لي زاجون باثوجين كتدخل هنا لا ريبونس اني ديك الطبيعيه واللي كتكون رابيد وعندنا النوع الزوج ديال لا ريبونس ادابتاتيف. هذه في حاله انه هاد لا ريبونس ايمينيتير اني ما قدرتش باش ديتروي دوك لي زاجون باثوجين غادي نفوتو لا ريبونس ايمينيتير ادابتاتيف او لا اكيس. نمشيو نشوفوا هاد لي تيب اون ديتاي. لا ريبونس ايمينيتير اني هي واحد لا ريبونس نون سبيسيفيك اي رابيد اي سو بريزونس دي لا نيسونس، يعني انسان ملي كتولد مع هاد لو سيستيم immunitaire inné. Par contre, la réponse immunitaire adaptative ou la acquise, elle est spécifique à un agent pathogène, c'est-à-dire كتكون خاصة لواحد لاجون باثوجين. يعني ملي غادي نشوفوا داكشي اون ديتاي، يعني ملي غادي يكونوا عندنا دوك لي زونتيكور مضادات الاجسام غادي يكونوا سبيسيفيك لواحد لاجون باثوجين اللي كيتمثل في دي زونتيجين. كتكون لونت و سو ديفلوب ابخي لا نيسونس، يعني حتى كيتولد الانسان عاد كنبداو نلقاو هاد الاستجابه المكتسبه، هاد المناعه المكتسبه كراس لهادوك التلقيح لي فاكسان وداكشي هما كاع كيساهموا في هاد الاستجابه وهاد المناعه المكتسبه. Pour récapituler هاد لي دو سيستيم immunitaire غادي نشوفوا هاد لي دو شيما كيف ما كتشوفوا هنا ليمينيتي اني اللي هي نون سبيسيفيك، هادو هما لي سيلول كيدخلوا فيها، وهنا ليمينيتي سبيسيفيك اللي هي ليمينيتي اكيز، وهادو هما لي سيلول اللي كيدخلوا فيها. هنايا هاد الشيما هادو كلشي غادي نشوفوهم. هنا هاد الشيما بحال هادي، غير هنايا شويه باينه شويه. دونك لي ميكرو اورغانيزم اللي كيدخلوا اللي كيتسموا دي زونتيجين، ils portent des antigènes اللي كيدخلوا للكور. كيف ما شفنا كتكون عندنا واحد لا بروميير لين دو ديفونس اللي هي لا رياكسيون immunitaire نون سبيسيفيك اني اللي كتكون رابيد، ولا دوزيام لين دو ديفونس الى هذه ما قضات والو غادي نفوتوا لا دوزيام لين دو ديفونس اللي هي لا رياكسيون immunitaire سبيسيفيك اللي هي ديك الادابتاتيف مكتسبه واللي كيدخلوا فيها لي لانفوسيت بي اي تي غادي نشوفوهم اون ديتاي. Passons maintenant au système immunitaire inné. غادي نشوفوا كيفاش كيكون لو سيستيم immunitaire inné اللي كيف ما قلنا. Alors les bactéries ou les virus et les parasites اللي هما غالبا كيكونوا لي بارازيت سون دي شامبينيون، ملي غادي هادو لي باثوجين يعني اللي كيضروا لو كور، راه كاينين اللي ما كيضروش. دونك لي باثوجين ملي غادي يدخلوا لو كور ديالنا غيلقاو دي سيلول qui vont réagir pour détruire les agents pathogènes, les neutrophiles, les cellules tueuses, les macrophages, les chenilles déjà. Donc, كلهم كيدخلوا في le système immunitaire. هنا هاد les cellules dendritiques plutôt. هاد les cellules dendritiques كيلعبوا واحد لو رول مهم بزاف باش غادي نشوفوا le système immunitaire adaptatif. Ils ont un rôle très important. Ils vont transporter
les informations les agents pathogènes, et ils vont transporter les antigènes, du microbe au ganglion lymphatique. Ganglion هما الويل 6 اللي كنشوفوهم الويل 6 غنشوفوهم en détail. Donc les cellules dendritiques, ils vont transporter les informations les microbes au ganglion lymphatique. Donc les ganglions lymphatiques, ils vont activer les cellules lymphatiques, les lymphocytes T et les lymphocytes B, qui vont entrer dans le système immunitaire adaptatif ou acquis. Alors, le système immunitaire il est simple et facile. Nous نشوفوا le système immunitaire adaptatif كيف ما قلت لكم la cellule dendritique elle a un rôle de transporter les informations ou bien les antigènes du microbe au ganglion lymphatique qui vont à leur tour activer les lymphocytes T et B. Alors les ganglions lymphatiques اللي كتشوفوهم الويل 6 هنايا كيكونوا بزاف ils sont répartis في tout le corps في les vaisseaux lymphatiques. Les vaisseaux lymphatiques qui ont le rôle pour transporter les nutriments. Les vaisseaux lymphatiques, ils vont transporter les nutriments au l'intestin grêle. Les vaisseaux lymphatiques, le rôle d'eux, c'est de filtrer les nutriments. C'est-à-dire, les vaisseaux lympphatiques, les cellules qui vont entrer dans le système immunitaire, les lymphocytes T et B. Donc, ils vont détruire les microbes qui viennent avec les nutriments. Ils vont filtrer les nutriments pour aller l'intestin d'une façon normale et saine. Ça fait donc, la cellule dendritique, le système immunitaire est par exemple, les agents pathogènes, qui sont la cellule dendritique ou qui le rôle d'elle. وإلا كان شي ميكروب غادي يتاكتيفاو هاد لي ليمفوسيت تي اي بي وداكشي علاش كنشوفوا داك الكونفلوم وداك الانتفاخ ديال هادوك لي غونغليون لامفاتيك يعني هاد الولسيس كيتنفخ دونك كتكون واحد يعني كيكون عندنا واحد الاستجابه مناعيه يعني دوك لي سيلي غادي يتحاربوا مع هادوك لي ساجون باثوجين دوك لي ليمفوسيت صافي. الوغ هنايا كيف ما كتشوفوا بلي هاد لي لامفوسيت كتوقع لهم لا برودكسيون او نيفو دو لا موال اوسوز دونك هاد النخاع الشوكي اللي كيكون احمر ماشي اصفر دونك لا موال اوسوز روج هي اللي كتكون عندنا النضج ديال لي لامفوسيت بي اختي باردون ماشي لا برودكسيون لا ماتوراسيون دي لامفوسيت بي هي اللي كتكون في لا موال اوسوز روج. Par contre, les lymphocytes T qui sont au niveau du thymus. Ça fait une maturation, il y a une autre des lymphocytes T. Qui يدخلوا باش يحاربوا les agents pathogènes. حتى يوليو ماتور au niveau du thymus. داكشي علاش كيسموا lymphocyte T. لاغات هو الطحال عنده واحد لو رول مهم باش كيكونترولي دوك لي زانفيكسيون بكتيريان. عنده واحد لو رول اخر باش كيدير لا برودكسيون تاع لي غلوبول روج قبل ما فاش كيتولد الانسان. الوغ هنايا كيف ما كتشوفوا لي فيسون لامفاتيك لي زامي كلاد المهم هادو كاملين كيدخلوا في السيستم ايميونيتير. الوغ هنايا عندنا دو تيب هاد لو سيستم ايميونيتير ادابتاتيف il se comporte ولا كيكون عنده deux types de réponse immunitaire adaptative. Alors, on a l'immunité immorale et l'immunité cellulaire. يعني الاستجابة المناعية الخلطية والخلوية. Alors, غادي نشوفها. L'immunité immorale. Qu'est-ce que ça veut dire l'immunité immorale? كيف ما شفنا ديجا بلي او نيفو ديال لي غونغليون لامفاتيك كتكون عندنا لاكتيفاسيون تاع لي لامفوسيت تي et la lymphocyte B اللي شفناهم ديجا. دونك لي لامفوسيت تي ils vont entrer في l'immunité
cellulaires et les lymphocytes B ils vont entrer dans l'immunité immorale. Donc غنلقاو غير les lymphocytes B هما اللي غادي يدخلوا باش كيحاربوا les agents pathogènes اللي هما qui portent des antigènes ياك. Donc les lymphocytes B شنو غيديروا هنايا؟ donc هاد les antigènes ils vont lier sur les cellules de lymphocytes B. Donc غادي يلصقوا معاهم au niveau des anticorps. وهاد les anticorps كيكونوا spécifiques لهاد les antigènes. صافي. donc alors ملي هاد les antigènes يبغيو ملي يتلياو في هاد مع هاد les anticorps هاد les lymphocytes B ils vont se différencier en deux cellules. غادي تكون عندنا واحد لا سيلول ميموار اللي هي تكون ذاكره يعني فاش يرجع هاد لونتيجين نفسه دونك يتعرفوا عليه دين فاسون نورمال ويقداو عليه وعاوتاني غادي يعطونا اون اوتر سيلول اللي هي لا سيلول بلازماتيك غتكون اون غروند سيلول هذه هي اللي il va produire les anticorps. donc هاد لي زونتيكور يجيو من ديك لا سيلول بلازماتيك هي اللي تعطينا لي زونتيكور اللي غادي نلصق معاهم هاد لونتيجين ويكونوا دي زونتيكور سبيسيفيك. يعني هاد لانفوسيت بي كتعرف على هاد لونتيجين il va se différencier en cellule mémoire et cellule plasmatique وهاد لا cellule plasmatique هي اللي غادي تنتج لنا لي زونتيكور اللي يكونوا سبيسيفيك لهاد لونتيجين. صافي هذه هي l'immunité immorale. L'immunité cellulaire, la deuxième type de l'immunité adaptative, donc il trouve les lymphocytes T. Donc les lymphocytes T ils vont se différencier. يعني غيدخلوا فيهم les cellules auxiliaires et les cellules cytotoxiques. Les cellules auxiliaires عندهم واحد لو رول باش يعاونوا هاد les lymphocytes T وصافي. donc هاد les cellules auxiliaires عندنا deux types. les cellules T helper qui vont aider les cellules immunitaires dans la reconnaissance des antigènes. يعني غادي يعاونوا les lymphocytes T باش يعرفوا هاد les antigènes c'est-à-dire هاد l'agent pathogène. ou les cellules T régulatrices qui vont réguler la réaction immunitaire. يعني غادي كيف ما نقولوا الا كانت عندنا واحد لا ريبونس immunitaire اللي هي انطونس مجهده غادي tout dépend ديال soit intense soit non intense. يعني ils vont réguler la réaction immunitaire. وهنا نلقاو لي سيلول تي سيتوتوكسيك اللي هما اللي غادي يقضيو على ils vont détruire donc les agents pathogènes. donc هنا نمشيو لا بارتي اكزيكيوشن c'est-à-dire هاد لي سيلول تي يكونوا فيهم دي cytotoxines. donc ils vont libérer la cytotoxine pour détruire les agents pathogènes. alors هادشي normalement le programme ASFIAS 4 في le système immunitaire. وكيف ما شفتوا هذا هو لو بلون وكنصيحه لينا ولكم كاملين باش يكون عندنا واحد لو سيستم ايمونيتير مزيان ونكونوا بون سونتي. وكي دي بون سونتي دي ان بون سيستم ايمونيتير. دونك خص يكونوا متوفرين فينا هاد لي 5 فولي: لامور دو سوا، l'alimentation saine, l'équilibre, exercice, repos. يعني خصنا نديرو الرياضه en même temps un repos mental et physique. يكون عندنا ان équilibre émotionnel et نعيشو في واحد l'environnement اللي favorable. Merci de votre attention. وما تنساوش تابوناو في لاشين ولا عجبكم لا فيديو خليو لايك. شكرا et bon courage.